السلام عليكم، اش اخباركم؟ الصحيحه؟ الحمد لله. عواشركم مبروكه، رمضان مبارك بالصحة والسلامة وما كتمناو يا ربي، وكلشي على الصحة. الا ما كاينه الصحة ما كاين والو. الله يرزقكم ورزقنا الصحة ان شاء الله يا ربي العالمين. اليوم ان شاء الله بغيت غير نشارك معكم واحد المشتريات خديتهم من بيم. مشيت لبيم بالصدفة لقيتهم ثمن مناسب. هانتوما كيف تيقولوا غير نفرحوا راسنا وشوية وصافي، هادشي اللي كاين. في يوم الهلال خديت واحد كبير مربع، جوج صغار مدورين، جوج متوسطين، وهنايا كيفاش تشوفوا هنايا جوج مربعين وجوج طوال. لقيتهم بواحد الثمن مزيان وخديتهم وبغيت نشاركهم معكم. انا عجبوني، الله يدخلهم عليا بالصحة والسلامة والله يرزقنا من عنده ان شاء الله يا ربي. كيف كتشوفوا الانسان تفرح راسو شوية ويطلب الله الصحة والسلامة وطول العمر لينا وليكم يا ربي، وخلينا الصحيحة وخلينا وليداتنا وليداتكم يا ربي العالمين، وتشوفوا ما تتمنوا فيهم ان شاء الله. شكرا لكم جزيلا، خليتكم على خير ان شاء الله.